السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، لاحلى ناس في العالم. قبل الفيديو يا اخواني لا تنسوا ذكر الله والصلاة على سيدنا محمد، لا تنسوا يا اخوان تكثفوا الدعاء لاخواننا، اللهم انصرهم يا الله يا كريم. امين يا رب امين. اليوم عندنا مباراة شرار، انتم عارفين برشلونة لما يلعب مع نادي مدريدي بتكون مباراة نار، برشلونة وختاف. معانا الضيف ريان ابو خالد. لا مش ابو خالد، مش متجوز انت؟ مش مرتبط، انت مرتبط؟ لا لا مش مرتبط، اسمه ريان يا اخوان. الملقب ابو خالد. يعني انت مرتبط؟ ابو خالد. انت مرتبط؟ مرتبط؟ لا يا اخوان مش مرتبط، ابو خالد اسمه ابو خالد ريان امير ال دلعوني يا ابو خالد. المهم يا اخوان لا تنسوا ال like والاشتراك، اللي ما بيعرف يا اخوان احنا بنصور مباريات الدوري الاسباني، بننشر على قناة تكتيك جيم، وصرنا ننشر جديد على الفيسبوك. اخوان جماعة الفيسبوك زبطونا عشان نزبطكم، الله يوفقكم، لانه يا اخوان الوضع بده دعمه، بده دعمه مرتبه، مش مقصرين معكم، الجودة راح ترتفع ان شاء الله level max ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله معانا ابو خالد، عشان ابو خالد حط لنا حط لنا لايكات، like، اشتراك، تابعوا قناتنا الثانية. ضروري يا ابو خالد، ضروري قولهم. اكيد ضروري. وقولهم برشلونة وبس. مدريد وبس. الله عليك. يلا على الفيديو. يلا. هي الحركات حكم، قسما بالله انك بالمرة يا حكم، لعنة الله عليك، لعنة الله عليك. قاعد هاي هذا اقتله هسه. مدريدي خلص. حكم في فاول، ضرب البلندور، بكره راح ياخذ البلندور رافينيا. مبين انه البلندور لعثمان ديمبلي، مش رافينيا. رافينيا رافينيا. بس المدريد بس. فاول يا حكم، فاول صح يا اولمو. اهدى اهدى، حلوة البلندور يا زلمة، بلندور يا زلمة، البلندور كيف بيطلع البلندور؟ ان شاء الله ما يجيب، لا ان شاء الله ما يجيب يا رب. حلوة يا زلمة يا زلمة، اتركها، ما انت عارف انها رايحة على الجول يا زلمة. ايش هاي بده يعطيها يا بين لطك. فاول. لا عادي. فاول. ترى ختافي الموسم هذا كويس. يعطيه فاول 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 حلو. والله ما بمزح. يا ويلي علي، هاي اصفر، هاي اصفر اصفر اصفر. لا لا إيه؟ لا لا. ايه ما حسب شيء. ايه عادي، العب العب. شو مال الحكم يا قوة زلمة؟ بدنية عادي يا اخوان، اذا انتم مش متحملين المباراة خلص. طب والله خلينا نتاكد، فاول يا اخوان، انا شفتها. هي فاول يا اخوان. عشان ياخذوا فاول. شو مال الحكم يا زلمة؟ ايه هي هي معاه شهادات. ايه لا تتدخل فيه. شو دخل الشهادات؟ طلع يا زلمة، يا زلمة فاول، عيني عينك يا زلمة. فيها. قاعد بتفرج. نطبق. ايوه يلا بيدري. يا لو وسطت يا زلمة، يا زلمة اقول لك انا احب البني ادم اللي يلعب بعقله، بستمتع بالبني ادم اللي يلعب بعقله. افضل لاعب وسط بالعالم. فيني بزبط. يا شو بزبطك؟ ايوه ايوه توريس، يسعد امك، اقسم بالله بجنن الجول، يسعد ام اللعب يا زلمة. ها هي اللعب يا زلمة، هاي اللعب، يسعد امك يا زلمة. ايوه يا زلمة finish، الله جول بجنن. والله يا اخوان بدي احكي عن رافينيا. شوف رافينيا، والله بدي احكي عن رافينيا. شوف ال assist من اولمو، شوف ال assist من اولمو، لد ال assist الكعب. يا ويلي عليك، يا ويلي على ال finish. لا انه ال assist هذا هذا الهدف، الكعب هو الهدف بالضبط. طبعا تاريخ بلينغهام. بالضبط. طبعا يا زلمة. اذا شو بدك ببلينغهام؟ هيو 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 هيو. يلا بيدري مرة ثانية بتجيبها الظهير. وين مارتن؟ مارتن مالديني وينك يا معلم؟ وينك يا مالديني؟ يا الله يا اخوان يا زلمة، يا مشان الله يا زلمة، اقطع هدومي انا، شو اسوي يا زلمة؟ والله برشلونة يصير بسهولة يا اخوان. بتسلل؟ لا حرام يا زلمة، كيف هاي يا زلمة؟ يا رجل شو سريعة سريعة عليك. ترى غلط من بيدري ترى. لا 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 صدقني من بيدري، المفروض يرجعها شوي لورا الكرة. بطل يلعب. ايش بطل؟ ايش كوندي؟ صاير من النجوم، تبطل تلعب. ليش فينيسيوس احسن منه؟ فينيسيوس افضل منه. ليش افضل منه؟ بكل شيء. كيف اخلاق؟ لا. لعب؟ لا. بكل شيء. قوة بدنية؟ ليش هذا كيف اجى عليه؟ قوة بدنية بعد ما قتل جوردي ألبا اجى. انا مع انه الحكم بيكره ارسنال كثير، لو حكم ثاني ممكن يتغاضى على الاصفر الاول. حلو اصفر. بس يعني خلينا نقول دقيقة دقيقة، كان اصفر ليه ضيع وقت؟ بضيع وقت. فكرنا بنضيع وقت، فكرنا السيتي بنضيع وقت. المفروض تقلل يا زلمة، فكك من هال. لا لا فكرنا بنضيع وقت. والله فكك من الخوف. كم لاعب اليوم السيتي قاعد يضيع وقت واكل اصفر؟ العب، جيبها جول، جيبها. لا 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 لا. جول. تسلل؟ تسلل. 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 مش جول. جول. تسلل. والله ما احنا فاهمين. والله بجوز. انت ليش؟ والله جول. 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 ايش ال finish هذا فران توريس؟ شو اخوان والله شايفه offside. قسما في توريس اللي جابوه مش اللي توريس اللي سجلها، لا توريس. خلينا نفهم بس، انا شفت خلينا نتاكد تسلل. offside ولا لا. انسى الاولى، الاولى مش تسلل من بعد الخط، انا بحكي عن الثانية. ثواني ثواني يا عدي، عدي ثواني. هاي ما فيها شيء، هاي قلت لك مش ما فيها شيء. هاي مش offside. هاي ما فيها شيء، انا بحكي عن الثانية، والثانية ما فيها شيء. جول يا زلمة. معقول ما فيها شيء؟ شو ال finish ها؟ ما فيها، ما فيها تسلل. معقول مش offside؟ مالك ما بتثق فيها؟ يسعد امك يا توريس، يسعد امك يا توريس، هي برشلونة يا زلمة. راشفورد، راشفورد هي برشلونة. اشوف وشك بخير. هي لا لا ما فيها شيء. اشوف والله جول خاوة اصلا. مش سامع صوتك يا كارلوس، مش سامع صوتك. شوفك مجلد. ابلع ابو خالد، ابلع. ولا اسمع صوتك. نزل معنا مباراة. نزل ايدك، انا فايز. ايدك، احنا فايزين. ايدك، احنا فايزين. نزل انا فايز. ايدك، نزل ايدك، احنا فايزين. نزل ايدك، احنا فايزين. اهدى اهدى. كوندي، انطلقت كوندي. لا لا. انكر كوندي. حكم اعطينا اشي. عشمان. شوت. لا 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 يا زلمة جول. طيب اتركها يا حارس، ما انت عارف انها جول. مارتن 1 2 انت وفي توريس. حلو. هذا الولد بيلعب زي ما بدي. توريس شو ماله؟ ايوه اعطيهم اصفر يا زلمة، قل قيمتهم يا زلمة. جديد. ايش ايش في ايش في؟ فران توريس لا هاتريك. الهاتريك يا حرام. شو هاد؟ يا حرام. ابراهيموفيتش. يا حرام يا اخوان، شو مال توريس اليوم يا اخوان؟ فان باستن. اخوان رونالدو الظاهرة هذا قالب اليوم. لا لا مش مصدق ترى، طرب قسما بالله. والله احلى من الجول، والله احلى من الجول. صراحة بيستاهلها جول هاي. يا زلمة شو قصة عرض لعيبة ختافي يا زلمة؟ اعطيهم صفر. يلا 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 حبيبي، يلا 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 بلا صياح. طب هو ليش بيعترض؟ المدرب مش بيعترض على ايش؟ مش عارف يعترض. تدخل عنيف هذا. دقيقة هسه فهمت، هسه فهمت. المدرب ختافي تدخل، يفكر كوندي هو اللي ضرب لاعب ختافي. يا زلمة شو لا مش قصتهم يا لهالدرجة زلمة؟ انت كمان يا كوندي. إيه؟ قوم، بدك توقف، بدهم طرد. الحكم بطعهم. بلندور. الحكم الحكم ها. يلا شوط حلو، شوط حلو. شوط اول جميل، شوط اول صراحة جميل. قد ما بيكسروا يا زلمة، ما بيعرفوا يلعبوا يا اخوان. بس انت فايز. شغل تكسير. لما بيكسروا يا اخوان، اذا بيكسروا، اذا بيكسروا هذول بكره يلعبوا ضدكم يكسروا زي هيك، يجيبوا لمبابي اصابه لفينيسيوس. لا والله ما امزح. والله رافينيا. يريحوا للبلندور يا حبيبي بكره او اليوم. بكره في بلندور. مالك يا كابتن؟ صح صح. طب ايش هذا اللعب يا اخي؟ امزع هدومي. ييه. والله فكرت اول فرصة يجيب جول. اقسم بالله العظيم فكرتها هدف. اوه غارسيا، فاز غارسيا، الله عليك يا غارسيا، شفت كيف تألق فيها؟ رائع جدا. بتجنن. خلص هاي جول. حرام عليك يا ريفو، والله انك سيء. حرام يا زلمة، والله انك سيء، وتسلل تركتها للي وراك. بتاع الصراخ بتعطي اصفار. يا اخي وزع كروت لما قال بس على ختافي، كمان انتم كمان بدكوش ولا شو ها؟ ايش هاي؟ ايش هاي؟ هم زنخين يا زلمة. طب ايش؟ اي اعطيه اصفر. ما اخذ عليها ايش؟ لا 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 يجيبها، لا يجيبها يا ولد يا مارتن، والله اصفق وعلق. هي طلع ولا لا؟ توريس اللي طلع. ليش؟ دخل الاسطورة لوبيز. زوايا ولايا. ايوه ايوه ابلع يا ابلع يا ساقط، ابلع يا هطف، ابلع يا بشم، ابلع يا هطف، ابلع يا هطف، ابلع يا هطف، ابلع يا ساقط، ابلع يا ساقط. اخوان مين ملاحظ شغله تكتيكية برشلونة؟ انه برشلونة بطل يعتمد كثير على مصيدة التسلل، وهذا ادى انه دفاع برشلونة صاير افضل. صح. بعد مباراة رايو فاليكانو. صح. حلوة حلوة يا ميسي. انكر راشفورد، هذا مش انكر ميسي. اكثر اللاعبين في العالم بالدرجة. ايش هاي حكم؟ حكم انصفنا، اعطيني حقي بس. بكسروا يا زلمة. يا حبيبي. حلوة يا زلمة، باصله برا، باصله برا، طمع فيها، طمع. رائعة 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 كثير. لو اجت طلع بيدري. خاف عليه. بردغجي. روني بردغجي. انا اليوم اولمو عاجبني والله. بده اروخو هذا، فوتي اروخو افقعه مقص وانطرد. اولد علي. اروخو يمسك يا كارلوس. اوه مالديني طلع. اوه قسما بالله تستاهل الزقفة. والله لو بالدي موجود الان لافضلك على بالدي. هاي جول. شوت. القفاز. شات عليه، شات عليه، القفاز. شات عليه، روح انقلع يا زلمة. طلع استمرار لعب، هي offside. بيدو. هاي جول راشفورد. يا زلمة. حرام فوتي يا جول حارس على يا ابو سوريا. اللي فوتي جول. حرام يا سوريا. بس بده يرفع الراية يا زلمة. انا هاي اللي لا، بدي صح. اياها، انا هاي اللي بدي اياها، اللي يروح على اليمين يشوت. جريء هو، بسرعة. جريء. حرام، حلوة تسديدتك، ولكن حلوة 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 يا ابن سوريا، حلوة يا ابن سوريا. الله حي ابن سوريا، الله حي. برشلونة. الف مبروك لبرشلونة يا اخوان. متعة كرة القدم. اخوان، برشلونة اللي علم الاندية كيف تلعب كره قدم باذن الله يا لا اخوان. تتعدى حدودك. الصدارة. بدي ابارك لكم. الصدارة قادمة. لا تتعدى.